اللي يصعد كون يصعد يوصل الموت، مو يصعد وينزل بالتقاطع. اللي طب للحرب خليه يلاقي الجيوش، لا يقعد يزروق بالمواضع. وبطرق زينب واهل الشام تالاف، من نسمى ابن فاضل خلي فازع، لا الله وكيل بسحبة اقسام اذا ردت تسد باب الشوارع. اللي يقوم وما يجيب بجفه نيشان يقعد لا يكثر بالتواضع. من اللي يرضى يجر الشمس والباب ويطلع نوح ويحطونه رابع؟ علي مشبع يتامى بكثر الحسين او كثر ما ابو فاضل روس قاطع. القانا ورابع من ارتقنا، شلون اقارن نعمة الله بحشا السامع؟ احمد ما يسمعك بين الاسطور. اللي يقوم وما يجيب بجفه نيشان يقعد لا يكثر بالتواضع. من اللي يرضى يجر الشمس والباب ويطلع نوح ويحطونه رابع؟ على مشبع يتامى بكثر الحسين وكثر ما ابو فاضل روس قاطع. القاله ورابع من ارتقنا، شلون اقارن نعمة الله بحشا السامع؟ اعمل ما يسمعك بين الاسطور وزاحف وزن عمره ما مبايع. البنا جامع وما جابك بالاذان خلي شخبطه. البنا جامع وما جابك بالاذان خلي شخبطه لا يكتب لي جامع. احنا قدك بيت ما حصلت مولاي، بس عندي صريفة صور وشهود. اللي تقباب الله يطلع حيدر يصيح يا اهلا وسهلا الله موجود. العب مولاي، احنا قدك بيت ما حصلت مولاي، بس عندي صريفة صور وشهود. اللي يدق باب الله يطلع حيدر يصيح يا اهلا وسهلا الله موجود. العفو مولاي، اشوف الناس يدعون بلكي نشوف حيدر شايل الجود. علي تنشاف بس الناس عميان، اللي يريد يشوفك نشغل له مطرود ورد الجور يخلص من الحساب. العفو مولاي، اشوف الناس يدعون بلكي نشوف حيدر شايل الجود. علي تنشاف بس الناس عميان، اللي يريد يشوفك يشغل له مطرود ورد الجور يخلص من الحساب. منحسب لك بعد يراد الورود، اذا مر اسمك بصحراء سيناء تلقى بصفحة العقول عنقود. الكيف بعد خي حسب نصفين، اكو بيبان خيبر باب مسدود. هذا الحط حيدر قنطرة موت، على طار القنطرة العباس موجود. وإلى وزير الدفاع في دولة الإمام الحسين، ألا وهو فخامة الوزير أبا الفضل العباس سلام الله عليه، مقطع من قصيدة. كانت لديه أمنيات كثيرة، لكن على رأس هذه الأمنيات هي أمنية واحدة، أن يقف أمام الوالدة العظيمة أم البنين سلام الله عليها بعد الاستشهاد ليقول لها: يمي لو انحاضر هواية نصير، ولو ما قصرت يا مع المشيم، بس لما الريح توصل للخيام 4 شوارب تلف قبل العلم، بينا واهس بعنا عزرائيل موت، المو ألم حرمصلي يتعين علم، قمنا نكتب والخيام تصيح عيد، شو ما يصيبونا نحس قطة وقلم، مستحات بكربلة خلتنا نموت، مو قطع شفيني لو قط سهم، قمت اطب للجيش اشوف مقبعات حالهن من حال البليك الخيم، واهز الدنيا انقطع من قامعان، وبقصة الشاطي واهز الدنيا انقطع من قامعان، وبقصة الشاطي ولا قطرة بلم، من يشيهم للخيم توصل الله، او من يرد لينا ترس جلده نعم، وجعفر تلايا بنفس بالخنقة ذيك، الريح تسترخص اذا محتازة شم، بالطف تملخ وشل قاع من اخوي، ولذلك من بكت لحسين دم، منين ما تجفي احس عبد الله. تصفن يشك حلق الهوى، منين ما يسمع لزينب طار صوت يقوم ياكل روحه ويذبها نوى. وبعيدك مبارك لمن عباس قام، عيدك مبارك لمن عباس قام، العافية باش الخيم طق الضوء، وصعد بيهم لا تعطلون على اخوي، يصيروا كل 70,000 واحد سوا. السلام عليكم.